السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والنهاردة جايبالكم المندي الخطير اللي سره تكاته عندي. بسم الله نبدأ. دي معايا بهارات المندي: شطة وكاري وكركم وكزبرة وفلفل أسمر وبابريكا. تمام. وطبعا معايا طماطم وفلفل وقرن شطة، فلفل شطة والثوم. ومعايا وراك فتحتها بالشكل ده لان انا هعمل المندي بوراك. وهنا دي طبعا بهارات الرز البسمتي. وهنبقى نقول هو ساعة الاستخدام هي عبارة عن كاري وكركم وفلفل اسمر وعيدان قرفة وورق لوري. تمام. هنبدأ نجيب الهاند بلندر بتاعي وهنضرب فيه الطماطم والفلفل والبصل. ماشي، طماطم وفلفل وشطة وفلفل اخضر وتوم وبصل ومعايا الليمون. ماشي، يلا بسم الله نبدأ. هنحط الخضار بتاعي كله مع بعضه بالشكل ده. طبعا انا ما ضربتهاش في الكبه لان الكبه هتطلع لي المكونات بتاعتي خشنه، وانا مش عايزاها خشنه، انا عايزاها مفروم فرم ناعم. وبصراحه الهاند بريندر ساعدني على كده. انا عصرت هنا الليمون دلوقتي. المنظر ده نعصر الليمون. وهنزل بالبهارات بتاعتي زي ما قلنا: شطة وبابريكا وكاري وكركم وكزبرة وفلفل اسمر. تمام. وملح، ملح عشان نسينا الملح يا بنات. ماشي بالمنظر ده كده. انا هقرب لكم ثواني، هقرب الهاند بريندر، هقرب الكاميرا على الهاند بريندر. لحظة. هنا انا قربتها اهي. هنضرب الخليط كويس. انا مش عايزه اقول لكم والله الريحه كانت عامله ازاي، بجد كانت تحفه. بالشكل ده كده، بالشكل ده. هنتبل الفراخ بتاعتي او الوراك بتاعتي. طبعا انا بستخدم ايدي يا جماعه، ما فيش كلافزات، مش حد بيستخدم في بيته كلافزات، فانا هستخدم عادي ايدي علشان ان انا اعرف احشي الفراخ بالتتبيله كويس بالشكل ده، من جوه من تحت الجلد. وفي الفتحات بتاعتي برضو بحط الخلطه كده. انا قلبت الخلطه كلها عشان تشرب من بعضها بالشكل ده. وهنحطها لمدة ساعتين في التلاجة. انا كنت بعمل الحوار ده كان حوالي الساعة 12:30. تمام. بالشكل ده كده عشان تشرب من التتبيلة، يعني تاخد لها ساعتين كده حلوين تشرب فيهم التتبيلة بالشكل ده. طبعا همسح مطرح اللحوسة اللي حصلت دي عشان هنحطها في التلاجة. تمام. وهنا بعد ساعتين معدوا دلوقتي تقريبا الوقت معايا الساعة 3 بالظبط. هقطع البصل بتاعي جوليان او جوانح بالشكل ده. طبعا مش عايزه اقول لكم ان البصلايه كانت، البصلايه مش السكينه، البصلايه اللي كانت يعني غلسه بالشكل ده. ماشي. وهنشوحها، عايزاها تاخد لون لون الكشري المصري. البصله بتاعت الكشري المصري هنخلي لونها كده بالشكل ده. تمام. انا بعتذر على الصوت بنتي بالشكل ده كده. كده بالمنظر ده. طبعا انا عامله معاكم الحوار ده خطوه خطوه علشان نعرف التكات ايه بالشكل ده كده. هي بدأت تاخد لون اهي.
تمام. هي تبدأ تاخد اللون بتاعها، وهبدأ انزل بالبهارات بتاعتي بالشكل ده. ايدي فيها كده، هي بدأت تاخد اللون. اهي بدأت تاخد لون اهي، تاخد اللون بتاعي زي ما قلت لكم. وهنزل بالبهارات بتاعتي. طبعا انا بنزل بالبهارات علشان البهارات ما بتبقى. بدأ ياخد معايا اللون اهو بالشكل ده. شوفوا لونه جميل ازاي بالشكل ده كده. وهبدأ انزل بالبهارات بتاعتي اللي هي الملح والورق لورا وعودان قرفة وكاري وكركم وبهارات كبسة، تمام، وبابريكا بالشكل ده. هحط هنا حبهان مستك، حبهان بتلخبط ما بينهم واللومي. وقرن الفلفل الشطة ده بيدي ريحة جميلة. دوم تشويحة. طبعا انتوا عارفين ان البهارات بتعمل قلبان جامدة، يعني ريحة جامدة في البيت. وهبدأ كده، كنت انا غاسلة الرز ونقعاه بالشكل ده، تمام كده. وهدي تشويحة مع البهارات بتاعته كده. هنا هقرب لكم اهو الكاميرا بالشكل ده. بالشكل ده كده اهو بالشكل ده. وبعدين هنزل بالمية بتاعتي. ده كيلو وربع رز بسمتي، هيبقى عليه كل كوباية رز بسمتي عليها كوبايتين مية، تمام. انا كده عارفة المعيار بتاعه، يعني كل كوباية رز بسمتي عليها كوبايتين مية، تمام. هنا خليه ياخد غلوة، وبدأ يدخل غلوة اهو، ياخد غلوة بتاعته. وهنزل بالورق الفويل بتاعي كده، نغطيها كده، هعمل طبقتين لان طبعا هنرص عليها الفراخ فتبقى ماسكه نفسها، علشان ورق الفويل بيبقى ضعيف شويه. فانا كده يعني هحط طبقتين كده، وهبدا ان انا اقفلها بالشكل ده. وهجيب سكينه بوزها رفيع، وابدا اعمل فتحات في الصينيه بتاعتي، يعني هبدا اعمل بيها فتحات كده علشان ارص الفراخ، والفراخ تستوى من بخار الرز بالشكل ده كده. هنبدأ نرصها بالشكل ده كده. بالشكل ده. وهحط برضو شوية من التتبيلة على الوش كده بالمنظر ده. وابدأ ان انا اعملها بالفرشة بالشكل ده. وهغطيها بورق فويل، بورقتين برضو، علشان اتحكم فيها وتبقى عاملة زي نظام الحلة الضغط. ده بيساعد على سوى الفراخ، البخار ما بيطلعش بره،
فبيسوي الفراخ. بخار الرز وكده مع الضغطة دي كلها فبيسوي الفراخ بتستوى وبتبقى والله بتبقى طرية وتحفة بالشكل ده. هعمل ورق كمان كده، هقفلها كده بالشكل ده، واكون انا مسخنه الفرن بتاعي. تمام، هدخلها الفرن بتاعي. هنا انا دخلتها في الفرن. تمام، وهنا اخدت لها تقريبا ساعة، ساعة وربع في قلب الفرن. وده الشكل النهائي بتاعها ما شاء الله. عايزه اقول لكم والله هي ما واخده حقها في التصوير، هي تحفه، شكلها تحفه. يا رب اكون ضيفه خفيفه عليكم. ما تنسونيش في الاشتراك، تمام، واللايك، واللي مشتركش في قناتي يشترك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.